شوفوا مين بده يربح، مين ايده، مين عزمه اقوى، انا وعم كون ابو عزافي. يلا يلا ثلاثة، حط ايدك ورا ظهرك. 3 2 1. شد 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 وياك، شد يلا شد شد شد. أيام في العمر ما بتعديش، نفضل فاكرينها سنين وسنين، مسافات وفراقنا ما بينسيش مهما تمر الأيام. هلو شباب، رجعنا لكم حلقة جديدة اليوم، مع عمكم ابو عزاب وعمكم محمد ديمو. اكلنا كم حاولنا. حلقتنا اليوم بس كانت هيك مقطع صغير، مقطع صغير عن كوميديا، لانه تاخرنا عليكم على الفيديوهات، صورنا هالفيديو بس لحتى نورجيكم لساتنا عايشين وما متنا، لساتنا موجودين. بس عم نفكر لسه، عم نفكر مشان الحلقة الثانية، يعني عم نظبط لكم الحلقة الثانية لسه. لحد هلا عم نشغل عقلنا للحلقة الثانية، الحلقة الثانية تبع المسلسل الرعب البيت المسكون. بدها تطلع شيء روعه يعني ان شاء الله. فيه شغل كثير وفيه تعب كثير، لحد هلا تفكير بس، عم نشوف شلون نظبط شلون نعمل. اليوم طالع على عينتاب ليوم التنين لحتى ارجع ونبلش بتمثيل المسلسل البيت المسكون. ومشان قناتنا على اليوتيوب لا تنسوا الاشتراك على القناة، وعلى الفيسبوك لا تنسى ال like، حط like للصفحه، وكل شيء عم يتابعنا على الفيسبوك يا ريت يجي على اليوتيوب، لانه على الفيسبوك رح نخفف نشر فيديوهات، رح يصير فيديوهاتي كلها على اليوتيوب. اللي بحب يتابعني اول باول يشوف فيديوهاتي اول باول يجي على اليوتيوب، لانه الفيديوهات رح تكون كلها من اليوتيوب، والتعليقات اللي عم نختارها لو خيروك او الاسئلة او اي شيء عم ناخذها كلها من اليوتيوب. اللي بحب يتابعنا اكثر ويطلع تعليقاته يجي على اليوتيوب احسن، لانه فيسبوك ما عاد ننشر فيديوهات كثير، يمكن هي اخر فيديو على الفيسبوك، وراح ننشر من هون رايح روابط الفيديوهات، كل ما بينزل حلقة جديدة او فيديو جديد راح ننشر رابط على الفيسبوك والفيديو على اليوتيوب. على اليوتيوب. وان شاء الله بكره او بعد بكره راح اصور فيديو بعينتاب، بغازي عينتاب، راح انزل لهونيك يوم الاثنين، راح ارجع على اضنا. صور لحالي يعني مو معي. الفيديو القادم ما حيكون معي عمو ابو عزام، راح اكون لحالي، راح يكون معي اخوي احمد. ما راح نطول عليكم اكثر، بس حبينا نصور هالفيديو لحتى نقول لكم انه انشغلنا شوي وعقلنا شوي، افكارنا وقفت يعني. وصار عندنا اشغال واعمال، هذا يلي خلانا نتاخر عليكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وحطوا like للفيديو. تحياتي ليكم، bye.